نشرة منتصف الليل من تلفزيون الشروق الإخبارية، أهلا بكم. بداية، ترأس الوزير الأول نذير العرباوي أمس الأربعاء اجتماعا للحكومة خصص لاستعراض التقدم الحاصل في تنفيذ البرامج التكميلية الخاصة ببعض ولايات الوطن، حيث استمعت الحكومة لعرض حول ربط المستثمرات والمشاريع الفلاحية الكبرى للزراعة الاستراتيجية بالشبكة الكهربائية، وكذا عرض حول مشروع استحداث بنك بريدي في شكل فرع لبريد الجزائر. كما استمعت الحكومة إلى عرض حول تقييم تنظيم امتحانات شهادة تعليم المتوسط خلال الفترة الممتدة من الفاتح إلى الثالث جوان. أخيرا استمعت الحكومة إلى عرض حول مشروع استراتيجية تسيير ومعالجة النفايات للفترة 2025-2029. أكد وزير العمل والتشغيل والضمان الاجتماعي فيصل بن طالب أن التعديلات المقترحة على قانون التأمينات الاجتماعية يهدف لدعم المرأة العاملة وتعزيز حقوقها. وخلال عرض قدمه أمام لجنة الصحة والشؤون الاجتماعية والعمل والتضامن الاجتماعي بمجلس الأمة، كشف بن طالب أن عدد المستفيدات من نفقات التعويض المرتبطة بعطلة الأمومة بلغ 131 ألف مستفيدة خلال سنة 2024 بتكلفة إجمالية وصلت إلى 26.5 مليار دينار. ويأتي هذا التعديل ليحترم أو ليترجم بالميدان التزامات السيد رئيس الجمهورية